Ça fait plaisir. انا مع محمد، كنا قبيلة مقصرينها، la preuve رانا تلاقينا انا ومحمد. معكم محمد. مرحبا بكم. محمد خونا وناس ناس ماكوني، ومحمد معرفة تاع تعرفنا في انترنت. في انترنت، في اليوتيوب. محمد يقول لهم كيفاش قضبتني محمد. كنت نتمشى في centre-ville، ما جيت ال marché. هذه شحال عندها؟ 3 ans. فايت. 4. 4، روحت عاود وليت، عاود كي وليت عاود تلاقينا. لا، كي درت جبتني. جبتك ب la voix. كنت تهضر في التليفون وانا فوت هذيك la voix، رباني هاد la voix نعرفها. ليش؟ اي عاود جبتك، قلت لك اميره، قلت لي واه، قلت كي راك من تما قلعت. من تما شوف سبحان الله، وما تلاقيناش. jamais شفتك و jamais شفتني، غير la voix. واه، غير la voix. هضرنا في سكايب. واه، كنا نهضروا في سكايب. ومن بعد صح تلاقينا هنايا، تقهوينا صوالح plusieurs fois، 4 fois ولا 5 fois، كان معنا تانيك مغني. نيشان. ومن بعد حتى لليوم كنت مريح داير قهوة في قهوة هنا، داير live تاع مقران، وانا طاف نمشي عندك، راك هنا محمد في البلاد. الشيطان محمد ماشي راك en France. كل ما نجي نعيط لك. واه، ما كاتب الله. Bref، تلاقينا انا محمد، قهوينا منا، قصرنا شوية، ذاكرنا، رانا مهودين. هذه رانا في رحبه، درنا لكم هذا ال petit live هذا باش نبارطاجيو معكم شوية. راكم مباشرة بالعباس. الحياة تغيمت محمد خويا. تغيمت. ها تغيمت الحياة، واه. Bonjour à Ghislaine des Côtes d'Armor. شايا محمد؟ Bonjour à Ghislaine des Côtes d'Armor. Bonjour à Ghislaine de Côtes de des Côtes d'Armor. Des Côtes d'Armor. انا مازلت حسني. Des Côtes d'Armor، انا من 22. On passe le bonjour à Ghislaine. كنت نهضروا، كانت معنا واحد القاوريه دوك تهضر مع محمد وتشوف سبحان الله وتبع les vidéos تاع اميرال، ما شاء الله. يا خويا رانا يتبعونا de partout. Passe le bonjour. On passe le bonjour à Ghislaine. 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 Un grand salut à toi. هذه هي، راه معنا محمد وراكم ورانا ذاهبين الى المنزلي. الى المنزلي. الى المنزلي، و dommage محمد ما راش قاعد بزاف معنا، المهم غير سيمانه بوخفيف. معليش بوخفيف، ان شاء الله خطره جاية ان شاء الله نقصروا ونضحكوا. الحمد لله عليه، انسان كما قال لك راه يجي يشوف بلاده، وهذه هي le plus important، هذا هو الصح. La famille شوية يقلع ديك كيسموه. هذه هي. اش قال لك؟ نقرو. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام زمري، هذه اختنا عايشه في الالمان ثاني، خاطر partager معنا. زمري سلموا عليك خيتي، توحشنا بالعباس. فريد مرسلي، عليكم السلام، وين راك خويا؟ راني في الشير، ها هو bâtiment jardin. Jardin مين كان jardin. كانت jardin. كان jardin مين كان جنان بايلك. جنان بايلك. انا نقولها جنان بايلك ولا في الشير. دروك راه جنان بو 5000، انا مغالي راك تعرف. المهم راكم غاية شعرها فيها la vidéo هذه، من بعد نبارطاجوها نديروها في اليوتيوب، من بعد تقعد souvenir معنا محمد. محمد خويا تقول لنا كلمة اخيرة. نقول لكم مرحبا بكم، وانت un grand remerciement parce que انت همزه وصل ما بيننا حنا تاع برا وتاع هنا تاع بالعباس. قسما بالله انا نقارعوا لهذوك ال live دائما، نقارع دوك يدير live دوك باش نشوفوا هاد les ruelles، تسمى رانا نفواياج، رانا نولوا هنا بالعباس à travers انت. ومرحبا بكم. الله يحفظك. ربي يحفظك. الله يحفظك. هذه الحضرة تاعنا شكون قالها لي؟ ثاني واحد قالها لي نبيل تاعنا اللي قلت لك غادي نتلاقى معاه تاع كندا يوم الاحد، ثاني غادي نتلاقى مع خونا نبيل راه من كندا، راه جاي ان شاء الله normalement اليوم l'après-midi نتلاقوا انا وياه. قال لي رانا نحوسوا معاك اميره غير بال sans visa، بلا فيزا. مشتاقوا، وانت تعرف تا ولا بلاد تعرف les quartiers، تدينا غير بلايص تاع بكري تا وحنا. الله يسلمك. خلينا هذوك فراتي تاع اللي يديروا كدا ولا بلا ما يقطعوا يعاود يقول لك راني بالعباس. صايب انت كي تديني village carton نعرف باللي ولد بلاد village carton، يقول لي عرفه. حومه. حومه. وانت ثاني خويا ولد بلاد. تديني سوريكور تعرف تما تاع ولاد بلاد، مش كيما هذوك تضرب دوره بلا ما يقطع ويجي يقول لك راني بالعباس. هذه هي. انت ربي يخليك لينا. محمد انت ثاني خويا الله يسترك، ونسلموا على ناس الغربة كاع، وناس فرنسا وناس كندا واللي عايشين في المهم كاع العبابسه و les Algériens partout. كاين خوتنا ثاني من الوهران من كيسموا متوحشين البلاد ومتوحشين منا. سلموا على كاع ناس الغربة، الله يعطيكم الصحة ودمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله باذن الله. هذه هي. هيا السلام عليكم. السلام عليكم.